السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ البنات، اليوم جيتكم فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم على طلب واحد السيدة عندي، ندير لكم شباكيه. المهم انا غندير لكم، نعطيكم المقادير ديال الكيلو، وانا هنا عندي ندير double المقادير، غادي ندير هنا 2 كيلو. المهم انا غنوريكم الطريقه. انا هنا عندي طحين، انا عندي هنا 2 كيلو ديال الطحين البنات مغربل، طحين ال force، يكون force يعني مزيان. عندي هنايا البنات، انا نعطيكم انا المقادير ديال الكيلو. عندي هنايا الجنجلان 100 غرام مطحون، محمرته شوية وطحنته مزيان البنات. ها نتوما شوفوا، الجنجلان محمر حتى باش ما يقطعش لينا، طحنته مزيان باش ينقص ليا شوية السوائل. هذا البنات جنجلان محمر شوية في المقيله ومطحون مزيان. هذا عندي الجنجلان. بالنسبة للبنات هنا البنات عندي بالنسبة للجنجلان البنات، sorry، 180 كيلو، 180 غرام، 180 غرام ديال الجنجلان. هذا اللوز اللي عندي 100 غرام، ها هو اللوز حمرته بقشرته في الفران وطحنته حتى هو حتى ولا هكا باش ما يقطعهاش ليا. المهم قلنا 180 غرام ديال الجنجلان و100 غرام ديال اللوز محمرته في الفران بالقشره ديالو ومطحون مزيان باش ما يقطعش لك الشباكيه ديالو. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال القرفه، يعني نتوما غديروا معلقه واحدة كبيرة ديال القرفه، معلقه واحدة ديال القرفه. عندي معلقه كبيرة ديال النافع، معلقه كبيرة ديال النافع، انا هنا دايرة جوج. وعندي معلقه كبيرة ديال حبه حلاوة البنات. كلشي يكون مطحون ومنيل، كلشي يكون مطحون ومنيل باش ما يقطعش لكم الشباكيه ديالكم. بالنسبة لحبه حلاوة والنافع كتصهدوهم حتى هما وكطحنوهم مزيان وكتغربلوهم شي حاجة رقيقه. عندي هنا صفر ديال بيضه، عندي صفر ديال البيضه، ما غنديرش بيضة كامله. عندي بالنسبة للسوائل دابا هنا عندي 120 ملي بين الزيت زيتون وزيت المائده، يعني بحال درت نص نص. انا هاد الكاس باش عبرت 120 ملي، 120 ملي. انا راه عندي مدوبله المقادير هنايا، راه غيجي غير نص كاس، ولكن هادو انا مدوبله المقادير. المقادير ديال الكيلو هو 120 ملي. انا غنعاود لكم المقادير وغنخليهم لكم في صندوق الوصف. بالنسبة للزبده البنات عندي 120 ملي ديال الزبدة مذوبه، 120 ملي ديال الزبدة مذوبه هي هذه. عندي بالنسبة للماء البنات، الماء عندي 125 ملي ديال الماء درت فيهم زعفران حر. انا كي قلت لكم double المقادير، انا كنعطيكم مقادير ديال الكيلو. 120، 125 ملي ديال الماء دايرة فيهم زعفران حر. عندي 125 ملي ديال المزهر، عندي 125 ملي ديال المزهر. عندي 30 ملي ديال الخل، هذا الخل البنات، عندي 30 ملي ديال الخل. عندي هنا خميره، غادي ندير غير قبيصه ديال الخميره البنات، ما غنكثرهاش حيت اللي يديه خفيفة اللي يديه ثقيلة غادي تخمر ليه، واللي يديه خفيفة ماشي مشكل يزيد شويه. انا غندير غير شويه، غير تقل غير تريحها ليا. المهم انا هادو هما المقادير اللي عندي، كي قلت لكم انا مدوبله المقادير. OK بنات، هانتوما نبدا ندير معكم. هانتوما هنايا غادي ندير طحين، غندير هذاك الجنجلان، غندير جنجلان، غندير اللوز هو، ندير اللوز، غندير القرفه. راه انا déjà دايرة جوج عشقات اللي غنعبر عاوتاني هما السوائل: القرفه، النافع، حبه حلاوه. غنخلط هادو مزيان البنات، عاد نزيد ليهم، عاد نخدم ندير السوائل. طبيعة الحال البنات ما تنساوش مليحه. المهم قبيصه ديال الملح. المهم البنات انا غنخلط دابا هاد الطحين مع هاد النواشف حتى يدخل هذاك اللوز وجنجلان الطحين، وديك الساعة غنبدا نزيد السوائل شوية بشويه. OK نزيد السوائل ديك الساعة شوية بشويه. المهم بنات ها هي من بعد ما خلطتها وبسبستها مزيان بهذاك اللوز وسميتو، غادي نزيد دابا راه قلت لكم بيضة في كيلو. انا درت هنا جوج صفر بيضه، درت هنا جوج اصفر البيض باش غير تعرفوا انني راه مدوبله المقادير. جوج اصفر البيض. OK بالنسبة للماء انا غندير هذا اللي فيه زعفران. وغادي ندير كاس اخر نمسحو نغسلو بحال هكا. غادي ندير المزهر، غادي نزيد هاد الكاس تاع المزهر، وغادي ندير واحد اخر، ندير واحد اخر حيت انا دابا هاد الكيسان شديت بهم العبار. صافي، داكشي اللي بقى عندي ها هو كاس تاع المزهر. الخل ها هو كدير هنا عندي 60 ملي، ها هو البنات. وبالنسبة للزيت هنايا عندي كاس مخلط بين زيت الزيتون وزيت المائده، هنديرو. وغادي نزيد كاس ديال زيت الزيتون مازال، حيت already غادي تقلى في الزيت ليسيور، يعني ما نحتاجش مازال. غنزيد ليها كاس اخر. شفتوا بانني دايرة جوج ديال العجنات، نضيعوا حتى حاجة كيف ديما. صافي، هنا غادي ندير دابا شوية د الخميره، ندير غير رويست. هانتوما البنات رويست تاع العشقه ديال الخميره، ما غنديرش خميره الدار، غندير غير هذه مكفيه. وغادي نخدم، غندير الزبدة حتى هي البنات الزبدة مذوبه، وغادي نخدم كلشي في دقه واحدة، ما غنبقاش نلعب معاها، غنخدم كلشي في دقه واحدة باش هكا غتجيني ساهل. صافي، دابا انا غنحاول نخدم كلشي، بسم الله. وديك الساعة الا خصني شي حاجة غادي نزيد. المهم البنات الا خصني الماء ولا خصني شي حاجة غادي نزيد. من دابا كتحسوا بها راه كتجمع وكدير. المهم حاولوا مع البنات شوية بشوية حتى وكندخلوا هاد الفرص هنايا. ديك الساعة الا خصكم كتزيدوا الماء، حيت على حساب عاوتاني كل فرص كي كيشرب السوائل ديالو، والعجينه ديالو ما تكون لا قاصحة لا رطبه، يعني عجينه اللي الواحد كيقدر يحركها، كيقدر يدير مع يتعامل معها في التشباك وهذا. المهم غير النصيحة اللي غنصحكم، كلشي يكون مطحون البنات باش ما تعذبكمش في التشباك ولا في التقطاع، وتكون يعني سهلة في الخدمة لكم. انا غادي نحاول نجمع البنات ونتلاقى معكم. هنا غتخصني شوية ديال الماء مازال، غادي نزيد ليها مازال شوية الماء، نحاول غير نجمعها باش نحطها فوق ال comptoir ونخدمها. غادي نزيد ليها مازال شوية ديال الماء وهذا. ياك déjà درنا جوج، يعني دابا هذا الكاس الثالث. انا عطيتكم على المقادير اللي هي الماء، ما كنحاول نعطي لكم على حساب اي طحين، كل طحين كي كيتشرب. المهم بنات ها هي درتها دابا هنا فوق سطح العمل. شفتوا البنات هاي العجينة ديالها مزيان، دابا غتخدموها صافي وتجمعوها، ما تبقاوش تزيدوا. انا زدت ليها تقريبا جوج ديال هاد الكيسان نيت باش عبرت هما اللي زدت ليها. صافي دابا انا غنخدم معكم صافي ديك الساعة نتلاقاو. شفتوا هي البنات دابا العجينة ديالها مزيانه، يعني شي حاجة اللي يعني تخدمي بها ما تخافيش منها. غنعطيها شوية دلك باش نجمعهم وديك الساعة نتلاقاو. المهم البنات هي من بعد ما قسمتها ودلكتها ها هما، شفتوا العجينة البنات راه مزيانه، يعني تمشي معكم وتخدموها باش ما كترتاح كتزيد ترخف. المهم جمعوهم بحال هكا خبيزات وخليوها ترتاح هاد 5 دقائق. دابا غنقادهم بالدلاك ونطويهم ونعاود نتلاقاو. هانتوما البنات انا غنخدم معكم دابا كيفاش كندير ليها. كتبقى ندلكها في الاول كما كتاخدوش ليكم وقت، ما ديروش مجهود، هذا غير حركيها هكا بحال كتعاودي تدلكيها، فهمتي؟ الدلاك كيزيد يدلك يعاود يدلكها ليك، يعني كتحاولي ديريها على شكل مربع شوية، كتجمعي ليها الجناب هكا صافي، كتسرحيها ثاني هكا شو صافي، كتخليها هكا ترتاح، ديريها هكا باش كتجي مجعبه. كتجي البنات شنو هاي العجينة ديالها كتجي رطبه، شفتوا؟ صافي كديريها في الميكا ترتاح. غنعاود نصايب معكم واحدة اخرى. شفتوا هي البنات راه عجينتها زويونه. صافي كتسرحوها. صافي غنخليها ترتاح على من نوجد انا الماكينة ديالي ونوجد داكشي اللي غنحتاج باش نخدمها، وغتشوفوها ارتاحت. حيت كي قلت لكم درت انا قبيصه ديال الملح ديال الخميره، ما درتش ليها، ما كثرتهاش باش ترتاح هي على خاطرها، ما تزربنيش. انا نخدمها، انا نتحكم فيها، ماشي هي تحكم فيا تمشي تخمر ليا ونبقى انا واحله، فهمتي؟ تخسر ليا في الاخر. كديروا غير ربيص اللي كيخير يريحها ليكم، كتحسي بها مرتاحة. صافي هكا كندوروها عاوتاني وكتسرحوها باش هذا كيعطيكم الشكل ديالها نيشان ديال هكا. وهي البنات شفتوا. صافي غنغطيهم في ميكا ونخليهم. هانتوما البنات هما غطيتهم هنايا في الميكا، شفتوا هما كاملين. غنغطيهم هنايا ونخليهم حتى يرتاحوا. شفتوا العجينة البنات مرتاحة. صافي ديك الساعة غادي لما نوجد انا الادوات ديالي ونخدمها ان شاء الله. اوكي بنات، ها هي دابا، هي من بعد ما ارتاحت غادي دابا نديرها غير طول هكا، طول كنخلي بها العبار اللي بغيت. شفتوا صافي وغادي نقطعها دابا، نقطعها على 3 باش تعطيني العبار اللي بغيت. شفتوا هاي كتجي بحال هكا. صافي هادو غادي نشدهم نطولهم شوية وندوزهم في الماكينة، غير لا جات اللي غدوز ليا في الماكينة. شفتوا بحال هكا. صافي وغندوزهم في الماكينة، ندوزهم كاملين وأنا معكم ندوزهم في الماكينة. كتعرضوها شوية، كتعرضوها شوية. صافي نتوما البنات شوفوا، ما عرفتش كيبان لكم، شوفوا الطيات ديالها شفتوا كيبان. عزمت لكم باش تشوفوا. نتوما كندوزو شوية ونطولها. الا حسيتوا بها البنات كتلصق لكم في هذا، ديروا شوية ديال الطحين، غير ما تكثروش باش ما تقصحش لكم، ما ديرش لكم ثاني. المهم انا غندوز للماكينه. المهم البنات انا غنخدمها معكم في الماكينة. نتوما غندير لها الراس هنا. اول حاجة ندير دابا في 5، دايرها في 5، غندوزها هو الاول في الماكينة. شوف شفتوا البنات كي كتجي، ها هي شفتوا بحال هكا. ومن بعد غادي ندوزها في رقم صغير، غادي نجربها ندير هادو كاملين. غندوزها كاملة هنا وغادي نشوف القياس ديالها. انا دابا درتها في 5، عاوتاني كل واحد كي كيبغيها. انا دابا هاد الساعة غير دوزتها في 5. ها شوفوا ها هي البنات كي كتجي، يعني راه ما تخافوش منها. شوف هانتوما البنات، ها هي العجينة هنا دابا كتبان شوية غليظة. شفتوا انا غادي نزيد نرققها، واخا نديرها في القياس صغير، نقدر نقسمهم على 2 ونديرهم على حسب الماكينة. دابا اول وحده غنقسمها على 2 ونصغرها شوية، نجمعها شوية، نديرها اوكي. غنديرها في 7 البنات، درتها في 7. نجرب دابا في 7 ونقول لكم العبار اللي بغيت انايا واش هو هذاك. صافي البنات هي جاتني رقيقه وزوينه، عجبني هاد العبار. انا غنكمل بهاد هكا، شفتوا راه كتدير معكم. هاي غنكمل بهاد العبار ونديك الساعة نشبكها معكم. اوكي بنات، انا خليتها في 5، خليتها في 5، ملي درتها في 7 و6 جاتني شوية غليظة. انا دابا ملي درتها خليتها عاوتاني البنات كل حساب على حساب كل وحده. ها انتم ملي شبكتها عجبتني في التشبيكه واقفة ومقاده. انا غادي نكمل هكا ونوريكم. بالنسبة انا اللي كنستعمل البنات كنستعمل هذا عندي راه من 2008 هو عندي، ما عمرو تصدى ما عمرو خسر. المهم الا لقيتو البنات بحال هذا زوينين كيكونوا ماضيين، وانا واخا حفه لي مع الوقت هذا زوين. كاين اللي كتبغي هذا تهرستو حتى هو، كاين اللي كتبغي الجراره، كل وحده باش كترتاح. المهم استعملي اللي عندك. وبالنسبة لل déchets البنات غادي نديروه في Ziploc. OK، انا دابا غادي نقطع معكم هذه ونشوف. شفتوا هانتوما نخدم معكم. هانتوما البنات انا كنخدم هذيك التقليديه، ما كنزيد لا 6 لا 7 ولا. هانتوما كتهزوا واحد وتحطوا واحد، كتلاقيو الريوس. شتي كتلقيو الريوس بحال هكا، كتشدي بهذا الصبع وكدوزيه من الجهة الاخرى صافي، وكتبقاي تقادي نتيا، تقاديها نتيا على حساب العبار ديالك. ها هي كتحطيها في الارض وتجمعي لها شوية شناتف، كتجي بحال هكا. شنو البنات، انا نعاود معكم واحدة اخرى. نتوما البنات المهم حاولوا باش ما يجيكمش ال déchets بزاف، وخدموا فوق شي سطح اللي يكون هذا باش كيعجبني كيدير ليا حبه صغيرة وحبه اللي يعني ياكل واحد حاجة وينوض، ما يبقاش دوك اللي كيديروا حبات كبار كيتبقى دايرة. كي قلنا كنهزو واحد ونخليو واحد، كنجمعوا القنات. هذه التقليدية البنات، انا راه ما كنديرش هذوك الاخرين كيضيعوا ليا الوقت. انا يدي هذه علاش طايحة كنمشي عليها، كتقدي هنا صافي، وكتجيبي هاد البلاصة حتى هي اخرى كتقديها صافي، وتحطيها في الارض تقدي لهنا كتبان لكم. هيا كنحطها في الارض وكنجمع لها هاد القنات صافي. وها هي البنات شنو هانتوما البنات. انا نعاود معكم واحدة اخرى بهذا. هانتوما فيها 4 ديال الخطوط، واحد تحت واحد الفوق. شتي كتجمعي الريوسه كتسديهم مزيان باش ما يتحلوش لك، كتجي كتدخليهم من هنايا، كتقدي هاد 3 د الخطوط، كتجي هنا عاوتاني هذا كتقديه مع هذا هنا. هذا already راه مسدود، وكتجي نحطها في الارض، نحطها هنايا ونجمع ليها الجناب، كتجي بحال هكا. هاهي شنو كتجي بحال هكا. نعاد معكم باش تعرفوا الفكرة. هانتوما كتجمعي قنات هانتوما صافي، وكتبداي تجمعي هادو بثلاثة كتقديهم شنو صافي. وهادو هما مقادين، غنحطها في الارض ونقديها الجناب وهي غادا. هانتوما المهم انا نخدم معكم هادو، ديك الساعة انا غادي نكمل وان شاء الله نتلاقاو منين نسالي الكمية. المهم البنات نتوما الفيديو ديروه بشوية، حبسوه وانتم غاديين معاه، ولكن دابا تبارك الله البنات كلشي ولا كيعرف، ولا طرق جديدة ولا. المهم انا هذه هي الطريقة ديالي اللي كنمشي بها، ولفت هذه من زمان صافي، وليت ما تحاولت نتعلم الموديلات الاخرين ولكن ما طاحش لي عليهم يديا، هذه اللي جاتني اسهل واسهل صافي. هانتوما صافي كنقادها كنحطها وكنقاد ليها هاد الريوسه وهي غادا. هاهي البنات هي من بعد ما ساليتها تبارك الله، هي راه خرجت ليا ما شاء الله زعما طويلة كثارين. المهم دابا غادي نوجد ان المقله ديالي وداكشي باش نبقى نطيبها. نتوما البنات كي كتجي يعني راه شباكيه نشفات، دابا راه نشفات ليا وكلشي ان شاء الله غنبدا نطيبها وانا معكم. هانتوما البنات هانتوما راه كندير وحده حتى كنجرب بها باش كنشوف ان الزيت سخنات صافي. ملي كنحس ان الزيت سخنات غادي ندير الرمية دابا الاولى. المهم البنات راه الزيت ملي كتسخن كديرها على المتوسط باش ما تشوطش لك سميتو ديالك صافي. كنبقى غادا وكنرمي فيها وحده بوحده ونخليها ها هي غير غتشد هذيك العافية غادي تبدا تطلع راسها. البنات ها غنكمل تنعمر لاطا ديالي باش زوينة. البنات ديروا ديما شي حاجة اللي هي كتبين، ما ديروش هذوك اللي كيكونوا كحلين، ما كتعرفيش باكيتك واش طابت ولا مازال. المهم كديري على حساب ديالنا عمرات لك صافي، وكتخليها فين تحرك وصافي. كنبقى نحركها صافي، كتبقى تحرك هادو دابا اللي هذا. شوفي الا عندك بلاصة ولا هذا كتزيدي مازال باش طيب لك طيبة وحده، ما تبقايش تزيدي مني تمشي تطيب وتبداي تزيدي، ما كتعرفيش مازال واش العبار هو هذاك ولا لا، واش طابت ولا لا، باش كتحيدي كلشي بدقة وحده. صافي كتكوني موجده العسل ديالك والكسكاس ديالك باش غتحطي كلشي وهي غادا. المهم انا هذه غادي المهم انا البنات ما نقطع دابا هنا والو، غنخليها طيب. وديك الساعة هانتوما البنات راه في المتوسط، ما تديروش ليها، صافي كتبقاو تحركوها هكا باش كتشد اللون، بقاو تحركوها تحركوها حتى كلها كطيب طيبة وحده لون واحد، كتبقاو عاد تحركوها. شفتوا حتى كتحسوا بها انها تحمرات من تحت وكتبقاو تقلبوها. ضروري تبدا دير الفطور في الزيت باش اللي حيت العافية اللي الوسط ماشي هي العافية اللي في الجناب، ماشي هي العافية اللي كتكون في الجوانب، يعني كتبقاي ديها وتدوريها انتي غاده. كتبقاو دابا تقلبوها شوية بشوية، صافي هي غاده. شتي البنات هذيك اللي جربتها هي باقا هنايا كتحمر. شفتوا باش كتعرفوا انكم قلبتوهم كاملين، كيكونوا ديما كاملين في واحد الوجه، ومن بعد كدوروا لهم الوجه الثاني، تما كتعرفوا انك دورتيهم كاملين. صافي كتعطيهم عاوتاني وقتهم في الطياب، كتعطيهم عاوتاني وقتهم في الطياب وتخليهم ثاني. صافي انتي غادا وكتحركي فيهم. شوف هذا هي هذه قربت حتى هي الطيب، كتبقاو غاديين وتحركوا. المهم غنستمر هكا البنات حتى تحمر. اوكي بنات، ها هي دابا هذه ملي هانتوما ولات ذهبية تحمرات مقاده، شفتوا اللون ديالها. غنديرها دابا direct في العسل، غنديرها direct في العسل باش وغنورك عليها غير حيت اللون غيعطي ليها مازال العسل، فهمتوا؟ المهم غير تحمر شوية تذهب بحال هكا، تاخذ اللون ديالها زويون. هانتوما البنات راه حتى وحده ما تهرسات، الحمد لله هاد الساعة راه حتى وحده ما تهرسات الرمية الاولى. دابا انا غادي ندوزهم للعسل وندير الرمية الثانية. اوكي البنات هانتوما غندير ليها دابا العسل ديالها، حيت العسل دابا هنا باقي بارد. شفتوا العسل هنا راه باقي بارد، راه مع الاضاءة البنات كتبان لكم هذا راه الاضاءة مع اليوم عندنا الجو مغيم. هانتوما كديروا لها العسل بحال هكا وتخلوها في واحد 5 دقائق، صافي غادي تشرب ديك الساعة اللون ديالها. شوف صافي غنخليها واحد 5 دقائق هنايا، وعاد ديك الساعة غنديرها في الكسكاس ديالها، نديرها الكسكاس نديرها باش تقطر، ونديرها في السوبيره ديالها. اوكي دابا البنات انا غنحيدها من العسل. هانتوما البنات نحاول نهزها غير بيديا هكا باش كنعاونها. عرفوا غنبدا نحطها في الكسكاس. شوف هانتوما ها اللون ديالها دابا راه واخده لون محمر ومزوين. هانتوما حيت دابا هادي البنات انا كنستعمل العسل ديال كوسكو، العسل ديال الكوسكو كتكون شوية ثقيلة وفيها already اللون، شتي يعني ما تعطلاش الا حمرتوها بزاف ما تعطلوهاش في العسل. المهم غنستمر هكا نحيدها فيه. شوف غادي تقطر ومن بعد نزيد العسل الا خصني، حيت خصني دابا نخوي باش الرمية الثانية تكون عندي واجدة العسل. من انا ضروري البنات تخدم بيديا، اللي ما بغات دير العشقات. انا ما بغيتش نهرسها، ما هو العشقات عندي كلشي، ولكن كيهرس ما بغيتش نبدا نضربها مع العسل. باقا ثقيلة، باقا ما طلقاتش بالسخونيه. ديك الساعة من نطلق شوية بالسخونيه غادي نبدا نستعمل عشقه كبيرة. هاي هكا تقطروها مزيان، صافي حطوها. هانتوما البنات انا دابا كنستفها في ال conteneur ديالها، السوبيره ديالها، من بعد ما قطرات العسل. هانتوما الشباكيه ديالنا كي كتجي. غادي نستفها هنايا. هانتوما البنات هنا غندير ليها الجنجلان. البنات غندير ليها دابا الجنجلان ديالها مزيان، تبع الجنجلان باش يلصق فيها ما حدا باقا سميتو. صافي وغادي نستمر طبقه مورا طبقه، طبقه مورا طبقه، حتى نعمر ال conteneur ديالي. بنات هي الشباكيه ديالنا من بعد ما وجدات. هانتوما كتشوفوا، هانتوما اللون ديالها كي كيجي، هانتوما ها كي كتجي مشبكه معلكه. هانتوما شوفوا التبويقات البنات، شوفوا كي خاوية، شفتوا هانتوما كتهرسوها كتمشي معكم، يعني كتجي شباكيه. شوفوا كي مجعبه من الداخل، يعني كتجي شباكيه رائعة البنات، وجربوها وردوا عليا الخبر. كنتمنى تعجبكم.